معي على الخط الهاتفي الدكتور توفيق سلمان، أخصائي أمراض عصبية ونفسية. دكتور مساء الخير ومرحب بك دوما عبر أثير راديو موال. مساء الخير لحضرتك لكل المستمعين، أهلا وسهلا. أهلا بك. ربما المشاهد التي بثت بالأمس وأنت أيضا شاهدت هذه المشاهد، هل تعتقد أن هذه المشاهد بالفعل تؤثر على نفسيات الأطفال كما أثرت على نفسيات الجميع ربما؟ نعم بالتأكيد أخي، هي جد خطيرة وتأثيرها بالغ جدا على الجميع وخصوصا الأطفال، فالتأثير على كل إنسان يرى هذه المناظر لا شك أنه يتأثر ويصاب بالصدمة النفسية وخصوصا الأطفال منهم. لذلك نرجو من الجميع أنه عدم نشر هذه الصور أو ما شابهها، لأنه من الأمس للأسف وصلني العديد من الاتصالات من أهالي ومن كذا أطفالهم بالفعل وهم يعانون أيضا من نتيجة هذه الصور المفزعة. نعم، وما هو المطلوب دكتور توفيق لوقف هذا الضرر؟ نعم، المطلوب أولا إن أمكننا، أنا شايف من الصعب لأنه نوع من التفريغ النفسي عند بعض المواطنين أحيانا نشر هذه الصور، ولكن المطلوب عدم نشر هذه الصور أبدا أو إبعاد الأطفال عنها. ومن رآها من الأطفال أصيب أو لم يصب، لأنه من لم يصب الآن في هذه الأيام عند رؤية هذه الصور ممكن أن يصاب في الأيام القادمة. لذلك علينا الحديث مع أطفالنا من رأى هذه الصور وإن لم يكن مش مصاب أو لا يعاني من أي أعراض نفسية، يجب الحديث معهم، التوضيح لهم عن ماهية هذه الصور، عن ماهية هذه المجموعة الإرهابية المارقة اللي يجب أن يعلم الأطفال أنه هذا جزء عابر من تاريخنا، لا يمت لتاريخنا ولا لإنسانيتنا بصلة. إشعار الأطفال بالأمان بالحماية، أنه مش شرط أن هذه الصور ستتكرر معهم أو مع غيرهم بهذه الأحاديث المستمرة لأيام أو لأسبوعين، على أن لا يقل عن أسبوعين ممكن أنه تخلص من أصيب بضرر نفسي، أنه تهدي من الصدمة النفسية، ومن لم يصب أيضا بتخفف من حدة الإصابة إن أصيب، أو ممكن توقيه من الإصابة النفسية. ولما نحكي عن صدمة نفسية أخي العزيز، على الكل أن يتنبه، الصدمة النفسية لا تعني أعراض واضحة أحيانا، ولكن ممكن أنها تعني أعراض صامتة ما بننتبه لها، ولكن أعراضها بتبين بكرة بعد بكرة، ضعف بالدراسة، عزلة اجتماعية، الإنسان أو الطفل بلش سهل الإثارة، انفعالي بدون مؤثر، ومن ثم ممكن تكون اضطرابات بالنوم. ولكن هناك أعراض خطيرة كيف حكيت ممكن أن لا نشعر بها إن لم نركز مع أطفالنا ونحيا معهم حياتهم هذه الأيام. نعم، الرسالة وصلت. الدكتور توفيق سلمان، أخصائي أمراض عصبية ونفسية، دائما نسعد بالحديث إليك. شكرا جزيلا لك ويعطيك ألف ألف عافية دكتور. أهلا وسهلا.